قراءة رواية شعبة عن عاصم كوفي بطريق الشاطبية. تلاوة القرآن من جزء الثالث كلمات مختلفة فقط. استمعوا يا إخواني الكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. هذه كلمة فنعم. هذا فيها وجهان: أول بكسر عين، وثاني اختلاس مع الكسر. هكذا: إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي. إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكرياء كلما دخل عليها زكرياء المحراب وجد عندها رزقا. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون صدقت يا رب العالمين وصدقت يا رحمة للعالمين.